هلو، كيفكم يا حلوين؟ اليوم موضوعنا كتير شيق. اول مره راح اعمل فكره هاكس في يوم السبت اللي هو اليوم الخاص بالميك اب، وان شاء الله يعجبكم. واليوم راح نعمل هاكس لشغله انا شخصيا ما بستغني عنها، وهي البيوتي بلندر. بيوتي بلندر سواء كان البيوتي بلندر الاصليه اللي هي هاي، او في كتير انواع تانية. راح فرجيكم شويه من الانواع اللي عندي واللي انا اكشلي ما استخدمتها لهلا. وعنا هيدا النوع I don't even remember هيدي من وين. المفروض انه بتيجي صغيره، بس على فكره لما بتتعبى مي اوكي بتنفش بتصير كبيره. وعنا هيدي جابيتها من كوريا من تو كول فور سكول. انا كتير بحب هيدا البراند، عن جد كتير حلو. اليوم راح يكون اكشلي عن البيوتي بلندر الاصليه، واذا مش عارفه استخدامات البيوتي بلندر تعالي لعندي واستمري لاخر الفيديو. واهم هاك هي الهاك رقم 10 و11، لهيك ضلي تابع الفيديو للاخير. ونبلش صبايا بأول هاك. أول هاك هو إنه لازم لما تستخدموا البيوتي بلندر تستخدموها وهي مبللة، يعني لازم يكون حجمها كبير مثل ما انتوا هلا عم تشوفوا. بس بحط لها مي بتنتفخ البيوتي بلندر. اما بالنسبه للهاك الثاني، اذا عندكم اي فاونديشن كتير سميك وبيبقى على بشرتكم مثل هيدا الفاونديشن من كيت فون دي، جيبي اي فيشيال اويل عندك اياه، حطي البيوتي بلندر تبعك في هيدا الاويل واستخدميه لتوزيع كريم الاساس. رح تلاقي التغطيه بتجنن وبيصير اخف حتى على البشره. لما تستخدموا البيوتي بلندر صبايا ابدا ما تعملوا عملية مسح للفاونديشن، بالعكس استخدموها بطريقة التربيت. إذا حسيتي كريم الأساس تبعك كتير سميك على بشرتك، ما في أبدا أي مشكلة، خدي أي برايمر أو حتى مرطب. أنا هون استخدمت بيبانثين، حطيه على بيوتي بلندر واعملي عملية تربيت على الفاونديشن. ولكل الصبايا اللي بيحكوا إن الفاونديشن ما بيثبت معهم، عندي لكم هيدي الهاك. جيبوا السيتنج سبراي، رشوا البيوتي بلندر تبعكم واعملوا عملية تربيت على الفاونديشن. إذا الفاونديشن تبعكم كتير مات وحبيتوا هيك تضيفوا شوية هايلايت على الفاونديشن، فيكم تستخدموا البيوتي بلندر تحطوا عليها الهايلايتر وتوزعوه على كل البشرة. رح يعطيكم بشرة مضوية وكأنكم حاطين هايلايتر على كل الوجه. البيوتي بلندر استخداماتها كتير صبايا، فيكم تستخدموها لوضع البلاشر الكريمي ورح تلاقوا ان التوزيع تبعها كتير سهل. فيكم تستخدموا البيوتي بلندر، بس ديروا بالكم ما تستخدموها ابدا على الكومباكت باودر. فيكم تستخدموها بس على ترانسلوسنت باودر او البودره الحره. تاخدوا البيوتي بلندر وما تنسوا انه لازم تكون مبلله مثل ما خبرتكم ببدايه الفيديو، وتثبتوا الاماكن اللي تحت العين، بهيك الفاونديشن تبعكم ما راح يتخطط وراح يكون ثابت. كمان باقي الوجه فينا نستخدم الفرشه عشان نثبت الفاونديشن. فيكم كمان حبيباتي تستخدموا البيوتي بلندر لتساعدكم حتى تثبتوا احمر الشفايف او الروج تبعكم، بدل ما يطلع على التيشو ويطلع على الكبايات. فيكم تستخدموا البيوتي بلندر والترانسلوسنت باودر، تحطوا طبقه منها ومن بعدها تاخدوا سيتنج سبراي تحطوا فوق الباودر، تحطوا طبقه تانية من الروج، واخر شيء كاخر خطوه تستخدموا ترانسلوسنت باودر عشان تثبتوا الروج، وبهيك الروج راح يضاينكم طول اليوم. بعد ما حطينا كل الميك اب بالبيوتي بلندر، صار الوقت ان احنا ننظفها. وفي طريقتين. الطريقه الاولى هي باستخدام الصابون. اول شيء لازم نبلش ببيوتي بلندر تكون مبلله، وناخد اي صابونه عنا اياها، ما في ابدا اي مشكله في البراند او النوع، ونضل هيك نحرك البيوتي بلندر عليها كأن نحن عم نغسلها. ما تخافوا، ما راح يصير لها اي شيء وراح ترجع جديده ونظيفه. اما
فبالنسبة لآخر هاك لليوم رقم 11 هو تنظيف البيوتي بلندر باستخدام الميكروويف. بدكم تجيبوا أي إناء زجاجي وتحطوا فيه شوية مسحوق غسيل، أي مسحوق غسيل. أنا استخدمت فيري، عبيته مي، حطيت البيوتي بلندر في الميكروويف لمدة دقيقة، وشوفوا كم الأوساخ اللي طلعت من البيوتي بلندر. بعدين بتغسلوها بمي and that's it، صارت جديدة. يا صبايا حلوين، وصلت معكم لنهاية هذا الفيديو، ان شاء الله عجبكم. اذا عجبكم ما تتركوا الفيديو من دون ما تعملوا لايك، واكيد سبسكرايب تو ماي شانل. بما انه اجت عندي، خلينا نختم هذا الفيديو مع بعض. اداة، اوكي شايفه اداة؟ هيدي هي البيوتي بلندر، هاي هي البيوتي بلندر اللي حكينا عنها اليوم. 11 هاك، 11 هاك تقدري تعملي فيها كثير اشياء، تقريبا بحط فيها كل المكياج تبعك. اوكي يلا احكي لهم باي، وما تنسوا اكيد تعملوا لايك وسبسكرايب لماي شانل. انا وصلت معكم لنهايه هذا الفيديو، ما تنسوا موعدنا بكره فيديو جديد. انا كثير بحبكم، وكمان أدولة كثير بتحبكم. أديل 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 يقبرني مقاطيبة هالبنت لذيذة، شو بحبها. يلا باي.